انا قالوا لي، قلت لهم مستحيل، يعني اكيد، قلت لهم ما تنزلوا شيء، يعني ما تسودوا وشكم لانه واضح انه كذا. لانه بكره بده يسود وشهم كلهم. عم قلت لهم دغري هاي الكلمه، ما تسودوا وشكم، نصيحه. ايه والله، بس كانت حلوه، عملوا لنا جو بالليل. انا ما مسكر هالمشاهد كلها، والله ما مسكر. ما بتتذكري الجاكيت اللي انشق وصار قطن عم يطير؟ ايه بلا. انشق الجاكيت وصارت هذا القطن يطير. بس قديش الجاكيت، يعني بدي اقول لك نوعيتها wow يعني. ايه لا، ما هو على الشد، على الشد، لانه كله كان عم يشد من الجاكيت. هو جاكيت ولا ايوب، على قد ما شدوه من الجاكيت عم تنتف. يا حرام، قد ما هدوه، عرفتي؟ يا حرام يا ايوب، شو كان بدك ليش عملت هيك يا ايوب؟ والله مشكل يعني، بتعرفيهم الشباب المشاكل. ايه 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 بلا مشكل. بلا مشكل. المشكل يا ريت في يطنش البرنامج، ما المصايب عم تجري. طب انت لا تحضري الحلقات. ما عم بحضر، مش عم بحضر. واذا في مشترك مضايقك اعملي له block. ما مش هيك، انت عرفتي انه خلص يعني. لا انا ما بتفرق معي. والله اشتري راحة بالك، اعملي لي هذا block وهذا شيلي وخلص. قوي. شو اتفقنا؟ بتعرفي شو اتفقنا وقتها قبل ما نفل من الفيلا؟ ايه، انه ما حدا يجيب سيرة حدا. مزبوط يعني، والناس اللي حكيوا هيك طلعوا اول ناس يحكوا. ليش مين حكى؟ هو انا ما سمعت لهالكلمة، انه ما سمعت انه في حدا اتفق. ألف مرة. لا انا ما سمعتها صراحة، يعني انا بحق لي حكي. بس انت وين ما بتحكي انت يعني. انا ما بحكي، لا من تمي ولا من لا، هيك احسن تشتري راحة بالك. وانا نحن حتى بعداوتنا راقيين، يعني بالعداوة حتى راقيين، عرفتي؟ بس في ناس ما غير جو. ايه طيبة. انا بيضحكوني، بتعرفي مين يا جمانة؟ ايه. يلي مطلعين علي كلمة pick me pick me او شيء، ما بعرف. انا شفتها كثير خلود pick me. ايه، انه شو بهال pick me مثلا؟ هي اذا هي قدرانة تكون pick me، انتوا صيروا pick me مثلها، ليش متضايقين؟ بالعكس انا يعني انا بتزعلني هيدي الكلمة ابدا، بالعكس بحسها كثير cute انه pick me عادي. ايه كل البنات هيك، وين المشكلة؟ لما نشوف شاب حلو pick me. لا انتوا مش هيك مثلا؟ اسم الله عليكم. ايه فبضحكوني، فاكرين انه بتزعجني، بالعكس ابدا ما بتزعجني الكلمة. المشكلة عقد ما سمع الواحد انتقادات ما عاد فرقت معه، صار معه تبلد. تبلد. ايه ما بيعود بيأثر فيكي. طيب يعني وينه ايوب، نايم ولا عم بيصلح الجاكيت؟ لا عم يصلي، عم يقطبها. ايه يا ربي يا رب. والله هيك بقى. ايه عم تنامي؟ ما بتنامي بكير انت؟ لا والله عم نام 5. ايه ايه عم فيق. على فكرة النوم متأخر بنصح. جد؟ ايه. عين انا بلشت diet من 3 ايام. ايه ما بصير تعملي diet وما تنامي بكير. ما هو يمكن من ورا شو عم بعمل انا، الصيام المتقطع هذا، انه بصوم الساعة 8 بالليل، يمكن قد ما عم كون جوعانة بالليل ما عم بقدر نام. بلعي مي. قد ما ابلع بصير يوجعني راسي اكثر. بتصيري مثل توم وجيري لما نفس مي. يعني اذا حملوني بالابره هيك. يا الله. دعاء فتحت وانا ما مبين عندي. انا قد صار لي عم بفتح تيك توك يا جمانة ولا عم بعرفها. ولا انا، الله وكيلك هن عم يدلوني، عم اقول لهم شلون هي وشلون هي. ولا ما عم اعرف. يمكن خلص نحن كبرنا على هالقصص يا بنتي، هي القصص للجيل اللي جاي. انا اللي كبرت، انت بعدك جيل ال2000. نحن لرقم 2000 ختير وخلص، 2005 هن اللي تازة. هيك صارت كمان بال2000. شو بتقولي عن التسعينات؟ الله يرحمهم. لازم فتش على بخاف احكي هيك، بس انه عن جد الله يرحمنا. شو اخباره حميد؟ نفتح جولة؟ قال نفتح جولة، بس انا ما بعرف افتح الجولة يا جماعة. Okay ايوه انا ما بعرف افتح جولة. استني، لا بعرف، استني. لا ما بعرف، هي ولا هي ولا هي. ايه صح. يلا هلا بدنا نشوف تكبيس و share، تكبيس و share، تكبيس و share. لكن إيه. لعبة ودية معك، أنا مالي بالتكبيس ولا لي بال share. أنا مالي بال share، تكبيس و share guys. Share. هي كبسولة المخلوقة، طلعوا له قلبها هلا كل شوي تقول لكم كبسولي كبسولي. يلا لك كمان هيك بيعملوا تكبيس يعني هيك. والله؟ ايه و share. كبسولة. ايه. ايه والله. شو صار بال season 4 رايحة؟ انا شايفت لك يا جوجو داقين للكل، لانه عم بحضر لايفات عم بيقولوا دقوا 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 دقوا. إيه، كل واحد عم يقول ندق ندق ندق. مين عم يدق؟ دقين للكل. دقيق شوي الفيلا بدها تسع. انا حاسه الكل حيروح. والله لانه كيف الفيلا بدها تسع؟ مش قادرة اعيش نفس التجربة اذا الكل بده يروح الصراحة. هلا هو بصير ضغط و stress، بتصير احزاب اكبر. هيك ايوه بصير مشاكل. رقابة. طلعوا وحكيوا عن بعض باللايفات، ويا انا بحس من هلا لازم خلص يبطلوا يحكوا عن بعض من هلا. بتعرفي انا شو عم حس؟ عم حس من هلا، ما بدي اقول تقوم تصير لي مشكلة او يلا okay، عم حس من هلا عم يبلشوا انه يشوفوا مين بيتفق مع مين مشان يكونوا team، ومين عم يتفق مع مين يكونوا team تاني، عرفتي؟ هيك عم حس. اكيد اكيد ببلشوا يتفقوا اكيد، يعني مش بس من season 3 بدهم يتفقوا من كل ال season، يعني 1 2 3. ما تنسي ريل لاين. شو؟ انت 1 2 3 قلت viva l'Algérie. هاي تبعت الجزائر. like ايه معك حق، عم ببلشوا يعملوا هيك اكيد، بس انا ما حدا الصراحة حكاني انه ولا يعني مش حاطين. والافضل اني ما اكون مع حدا دخيلكم، لانه انا قصة الاحزاب طلعت من راسي، ما بدي اكون مع حدا هالمرة، بدي اكون لحالي احلى لي. انا شافوني ماني مع ولا حزب ما حيحاكوا، ما حي لانه ما شكلي شكل احزاب. صح، بس انت لو فايته من بكير كان حينفرض عليك تكوني مع جهة معينة. انا اخترعت الحزب. ايه والله منيحة، برافو عليكي جمانة. انت اخترعت. يعجبني ذكاكي. يا الشكل. يعجبني ذكاكي. اسمه التوحد. التوحد. تخترعيه وتفوتينا. التوحيد الاوطان العربية. ليك بدي اشوف، بدي اشوف اذا حيزبط معك الحزب بوقتها. صراحة ما خرج احزاب انا، لا. لحالك حتنسحبي. انا ما خرج اعمل حزب، ولا احب هالقصص. انا بدي احكي معي. نحن المؤسسين نكون. ايه مؤسسين، مؤسسين الحزب. خلود. نعم. الجمانة. كنت عاقلة انا، بس المرة الجاية ما حكون عاقلة إذا كان في مرة جاية. ديروا بالكم، هذا تحذير. تحذير نهائي. اما انا عن نفسي حفوت اضحك ونزعلهم كل اعلان بدهم يعملوه. كل اعلان والله لا ازعلهم اياه. يا ربي كيف عم تضحكي فيها، كثير ضحكتيني يعني. طلع ليش اخذتي الموضوع بجدية؟ فرط ضحك. انا والله مش انا ناسي لما حضرت، او حتى لهلا بعدني ناسي انه صار هيك، ناسي قد ما صار احداث والله الواحد بينسى. هو لك ليكي قرب ال finale، مو semi-finale، semi-finale. إيه هو الحلقة semi-final. Semi-final لا بال final قصدك. شو بك بال60 ال final، semi-final بال65. لما يصير 60 60. إيه قربت يعني، شوف قربت بعد جمعة. ايه. يعني بعد ايه، بكره، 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 بعد بكره، بعد بكره. تحبي هالحلقة؟ أنا آخر همي لأنه كمان بضحك فيها. الجد؟ كمان بزت لهم دعابة، والله بكره ليمسكوني هيك ويفرموني فرم. أنا ما ذاكرة أبدا. والله أنا رحت أعمل لهم روح حلوة وجو حلو، أنا يعني ما قصدي شيء يعني بس الحمد لله اللي ما ضحكت أنا، لأنه أنا كمان بالمشاكل الحقيقية أمرار بضحك والله. هو أوقات الواحد بفوت مشاعره ببعض بيقوم بيضحك أنا أمرار بضحك شكرا على الدعم حبيباتي. أمرار بضحك بالمشاكل، يعني بكون مشكل بالبيت صاير بضحك. فأنت بالبرومو يعني هلا هن شو فاكرين بالبرومو يعملوا المونتاج؟ بشوفوا جمانة لك أيوب، جمان شو حقيرة، أيوب عم يتخانق، جمان عم تضحك، جمانة عم تضحك عم تشمت، هيك مفكرين هن. بس شو بكره روحوا بهدلوها خانقوها او لا لا. هن على شو في على قصة كنت قاعدة مع عايشة، فكنت عم بحكي أنا عن الرجال إنهم قلبهم رمانة وحناين على النسوان و blah blah blah. أنت عم تحكي بالعاطل عن تامر، أنت عم عن جد؟ والله الحلقة. لا حول ولا قوة إلا بالله، بدهم كلمة، ناطرينهم على الكلمة. أكيد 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 كلمة بينطروك، بيفصلوا كل شيء بدهم إياه حسب مع مين هن أو حسب مع ضد مين هن، عرفتي؟ صح. يعني ما عم ياخذوا المواضيع بموضوعية، عم ياخذوها هن مع مين ضد مين بس. صح. يعني أمرار بيجملوا الشغلة، بتكون هي يمكن أنت تكوني حاكي شيء منيح بيخلوه سيء، وإذا مش وإذا حكي شيء مش منيح بجملوه أمرار، عرفتي؟ ما بتعرف. هو حسب بقى الفانزات شو بدهم، شو عبالهم يعملوا أكشن. آدم شكرا. لا تدخلي بمشاكل، لا أنا ما بدخل بمشاكل، مالي فيها يعني. هن عم بدهم يفوتوني بمشكلة مع تامر وأنا ما حكيت عليه شيء للزلمة. أبدا. وبعدين تامر عقله كثير كبير فما أنا وياه رفقة يعني، ما في بيننا شيء. صح. شو؟ عم بيقولوا لي فرجينا ضفيرك. فكرتك تجوزتي. لا ضفيرك والله بدي لا اتجوز. شو اخبار الحب معك؟ ولا اتجنن. ياك ما في ياك؟ ياك ما في امل؟ في اخبار لا. خلص صفر، ما في امل، انعدم الامل؟ لا لا خلص شكله ما في امل. لا ولو. لا. بس ما هيك مبين، يعني مبين انه عم لا تعيد نشر شغلات وقصص. يمكن بس هيك ذكريات كذابة. في وحدة بعثت لي ضحكتني. وحدة بعثت لي انه لما تصيري تشوفي التصاميم وهيك، حتى اذا شخص ما بتحبيه بتصيري تحبيه. صح. عرفتي؟ التصاميم بتلعب دور كبير صراحة. بتفرق مع الأسف. الجن منه فاتح، الجن انتوا عم تقولوا لي الجن منه فاتح، مش فاتح جولة. مراد كان يتغزل بمين؟ ما فهمت. أنا تغزلت بمراد لأنه خسرت الجولة وحكمنا إني أتغزل. طب أنا شو دخلني عم تكتبوا لي؟ عم بفسدوا لك، ما بعرف، بس هن عم بفسدوا لك يعني. ليش عم تتغزلي بمراد؟ جمانة مش إنه عم بيقولوا لك انحكمت، لا عم بيقولوا لك تغزلت بمراد. بس هو لا تغزل فيي. ايه نحن رفقة انا ومراد، يعني مو مشكلة اذا قال لي حليان. عادي عادي. كاتب لي تعليق gorgeous، شو يعني؟ gorgeous. الك؟ هلا الك. الي شو يعني؟ خلص عادي. طب شفته؟ بيتغزل، وين المشكلة؟ وين المشكلة؟ أصدقاء بيقولوا لبعض كلمات حلوة. طبعا. ليك بس نحن إذا طلعنا هلا مع أشخاص بجولة تنقول كدعم. كدعم. مين؟ نخسر. اها. بس انه ناس شكل اللي عندي واللي عندك نايمين، اذا تفوتي بجولة اكيد بدنا نخسر يعني. او عادة لا، بس قبل شوي ربحوني كم مرة. لا يا حبيبي منيح، كتر خيرهم خلص. شو انت عم تربحي ولا لا؟ لا والله بدك عادي دخيلك حسان. شكرا. انا ماني زعلانة اليوم، راسي عم يوجعني. والله وانا راسي عم يوجعني، بس كثير وجعني اليوم، اخذت بنادول. عم تروحي على برأيي تنامي بكير. نام حنام كلمة، ولا كأنك عم تعملي شيء اذا عم تسهري. ها كل ال diet بيروح كب. صح صح، بدي اروح على البحر، لازم اروح على البحر، صار موسم. عنا شتاء لسه. انت ما بصير صيف؟ لا بصير، بس هلا بضل الجو متقلب هيك لنص السادس، يوم دفا يوم برد يوم دفا يوم برد هيك للسادس. عايشين بالقطب المتجمد، شو بدنا نعمل؟ مش حلو، انا ما بحب البرد، هالسنة طول البرد. ايه هو هالسنة لا، هو طول بشكل عام على الكل. شو حتعملي هلا؟ حروح انام. وانا كمان. المشكلة انه نحن الاثنين كنا ننام ابكر شيء، يعني لما قلت لي انك عم تسهري ماني مصدقتك. انا كنت نام بالدقيقة، ما بتصدق دقيقة نام على طول. اول اثنين بيناموا هي انا وياها، اول اثنين بيفوقوا انا وياها. بننزل لتحت بنطعم القطة وبنعمل قهوة وتوست. اول اثنين بنفيق هيك كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم. صح، انا كنت نام بثواني، نام اول ما غمض عيوني نام. انا ما بعرف كيف كنت تنامي بثواني. انت طاولة انت؟ لك التخت مو مريح. مو التخت مش مريح، صح معك، بس على التعب. ايه هو على التعب. ما هو هو اللي بخليك تنامي دغري انه ما تكوني حاملة التليفون. صح. وشو اللي بيقلقك وبيسهرك؟ التليفون. مثل هلا كيف عم يقلقك ويسهرك وانت قاعدة بتفرجي، هذا قال هيك وهذا حكى هيك. لا ايه معضلة، بلشت الجيم معضلة. اثار على فكرة جيم وسهر كمان ما بينفع، لا انت عم تدمري حالك. ايه ايه والله عم دمر حالي. انت عم تدمري حالك، عم تروحي كل شغلك كب. صح، والمصريات كب كمان. المصريات على الكب. ايه. جايينا هلا فترة دفوعات. صح صح، بعطلك بعطلك. بسوكي على خدك. انا وعم تتمسخر. تحيتي. ايه خجلت. قبل ما يفسدوا لك عني الخاتم ماني حاطته لانه بيعلق بالكنزه والكنزه ممكن تنخزق. وشكرا. ايه لا ما وكل شيء ولا الكنزه. وجديها وجهة نظر. كنزه جديدة. جمانة نبغوك نبغيك. الجيم منه فاتح يا عمري. ما عندي مشكلة مع حدا. انتوا بس بدكم مشاكل. عن جد. والله واحد راسه بيجعه. مشكلة مع حدا وما حدا يعمل مشكلة معي. ما حدا يعمل مشكلة معي، ما إلي جلد، okay؟ مثل ما كنت أقولها بالحلقات، ما إلي يا عمي. أنا جمانة، أنا ماني من الأشخاص اللي بحب جادل. ممكن أحكي بس والله ما بحب جادل. شلون كل ال explore عندي وأنت عم تجادلي؟ بيجبروني وحياة قلبي بيجبروني. خلود عم ترد على مدري شو، خلود عم ترد على مدري شو. بيجبروني، بس انه انا اكثر من هيك، اكثر من دقيقة جادل ما بقدر. في ناس إلهم جلد انه يضلوا يجادلوا كل الوقت. ايه صح، هو في ناس بيمسكوها حنبلية بتروح معهم. هذا مين حتى نفوت؟ صفارة يا فيل. السلام عليكم. خلود انا بستأذن منك. وانا بستأذن والله، يلا السلام عليكم. لا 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 لا. رضا، شو رضا؟ شو يا رضا؟ شو يا أيوب؟ مين رضا؟ أنت رضيان علي؟ بركاتك يا شيخنا. شايف؟ أنا ما بخلف الكلمة مرتين، قصدي يعني ما بخلف الكلمة. أيوب شو عم تعمل أيوب؟ وينك؟ شوفي ما في. يقولي له يطلع guest، إذا بده بيبعت هو. مين آخر وحدة تفيق؟ روبي. ربي يحميك من عيون شكرا، ربي يحميك من عيون شكرا، ربي يحميك من عيون شكرا. هي فايتة مع حدا؟ رجعت. okay. ايه. كم واحد رح يطلع بال final الجاي؟ أيوب قلهم كم واحد، أنا ما دخلني. أي شي بدكم تعرفوا اسألوا أيوب. حبيتك هواي أول ما دخلتي حبيبتي تسألني. شكرا أيوب. سمعتني مشان موضوع الخاتم، أنا ماني لابسته لأنه هاي الكنزة بتعلق بالخاتم، فالكنزة بتنشق. okay. ايمت final اخر اي حلقة؟ يمكن بعد يومين في final بظن، حلقة 60 يمكن، مثل ما قالت خلود. أيوب أرسل لها، شو بدي أرسل لي؟ شو رأيك بعائلة أيوب؟ بجننوا. أيوب عنده أخ مثله، طيب كيف؟ طيب نفسه. ايمتى تجي للمغرب؟ بس يفضى أيوب، لأنه شو بدي أروح أعمل هنيك؟ هل أيوب يطلع غدار؟ شو؟ أيوب يطلع ليش بده يطلع غدار أيوب؟ ما عمل شي الزلمة. ما عمل شي. لبس ال final من، لا اللبس كله من عندي. هيك ما عاد قلب. مشكلة اوقات بخجل، يعني هو بخجلني، هو بيعرف اني بخجل وبده يخجلني. أيوب ربي يسعدك والله. I miss you, I miss you, I miss الجاكيت الأصفر. شو صار في الجاكيت الأصفر أيوب؟ لساته عندك ولا انكب؟ مع مين يتشاجر أيوب؟ شوفوا بكرة مع مين بتخانق. بتخانق لكم خناقة يي بتوصل لسابع سما. غدرة غدرة، مو غدار. okay okay فهمتكم غلط. جمالك جمانة حبيبي، شكرا. عن جد إذا أيوب كتب شي ثبتوا التعليق تبعه مشان أقراه. هل أيوب بيطلع؟ لا. أنتوا فكرين بسبب الخناقة ممكن أيوب يطلع؟ أيوب قاعد على قلوبهم. أي حدا بده أيوب يطلع، أيوب قاعد على قلوبهم وما بيطلع. مشتاق لك عمري، أنا اشتقت لك والله، لك وحشة الصراحة. هيك ال live بدونك بيكون فاضي صراحة، ما بيكون إلي نفس للحكي. أحلى مين بيشتاق لي. هيك إذا ما كان بيعاملك هيك لا تاخدي، قلعيه دغري. 20 MMC، شكرا شكرا كثير. عن جد بنرجع بنعيد، إذا ما كان بيعاملك مثل أيوب طلعيه برا. انت عندك حساسية، أنا مرشحة، عندي زكام. حبيبة قلبي شكرا، الله يسعدك. أيوب إذا طلع نحن كمان بنطلع؟ لكان تخيلوا أيوب يطلع، والله دغري بطلع وراه. شو بدي أعمل بالفيلا إذا هو مو موجود يعني؟ ليش كنت تضحكي؟ انتو ليش هيك؟ طولوا بالكم لبكرة، وبكره بتعرفوا ليش انا كنت عم بضحك بالاعلان. هن بده يشوهوا سمرتي صورتي بالاعلان، تمام؟ بس تحضروا بكره بتعرفوا ليش. هيقولوا اني ما حكيت. طلع ايوب guest. ايوب بدك تطلع guest؟ اهلا وسهلا حبيبي بوبو، شكرا يا قلبي. باقي ويتمدد ايوب لك. ايوب لحاله دولة اسمها الدولة الايوبية. لهذيك فتنا بالتاريخ هيك. الدولة لا أحد يجبدني. معجبينك من ليبيا، عراس أهل ليبيا. عيدي جوجو ما سمعت، شو بدي اسمع؟ شو ما سمعتي؟ أيوب القوة لك. أيوب مع مين بيتعارك؟ لا ندري. يلا هانت كلنا يد وحدة، ما بقى شي على المليون. ايه ما بقى شي على المليون. كبسو أيوب الزين، والله أيوب ما في منه. بدك لاشيني؟ شو وقت تبلش حلقاتكم الحماس؟ I guess من بكرة بتبلشوا بتشوفوا قصص. وهو بس خلص هلا نحن صرنا بالحلقة 60، بس تبلشوا تشوفوا الحلقة حتصير يعني بين 60 وال 80، لأنه هي 80 آخر حلقة. حتبلش الأحداث تزيد بقى، لأنه بتعرفوا يعني في حدا، في ناس بدها تطلع، تمام، وفي ناس بدها تبقى، وفي ناس بدها تطلع الناس، وفي ناس بدها تخلي ناس. استي حبيبي شكرا. فبصير اكشن كتير. طبعا جمانة وين من الأعراب؟ جمانة قاعدة بالزاوية هي وأيوب عم يحكوا بموضوع عن العالم الموازي الآخر، أو قاعدة عم تضحك على ما بعرف شو. هل لسه في مشتركين بيدخلوا؟ لا أنا آخر وحدة.